في عالم تمتزج فيه الثقافات واللغات المختلفة، تبرز اللغة العربية كنجمة لامعة في السماء اللغوية. إنها لغة القرآن الكريم، ولغة أدباء وشعراء العرب، ولغة العلماء والفلاسفة. لا تمثل اللغة العربية مجرد وسيلة للتواصل، بل هي تراث حضاري عريق يمتد لآلاف السنين. مرحبا بكم أصدقائي الرائعين، ابقوا معي لنتعلم أكثر عن اللغة العربية. هذا الموضوع يأخذنا في رحلة إلى عمق تاريخ اللغة العربية، كيف نشأت وتطورت، وكيف أصبحت متاحف من الكلمات تحمل في طياتها حكايات العرب وحضاراتهم. فلنتعرف سويا على كيفية تنقيط وتشكيل هذه اللغة الفريدة، وكيف ساهمت في نقل الفكر والعلم والأدب عبر العصور، لنستمتع بجمالها وعمقها وأهميتها في حياتنا المعاصرة. فاللغة العربية من أقدم وأجمل اللغات في العالم، ويعتقد أنها نشأت في شبه الجزيرة العربية قبل آلاف السنين، وتطورت مع مرور الزمن بفضل تأثير العديد من الثقافات والحضارات المختلفة. بدأ توثيق اللغة العربية في القرن السادس الميلادي على يد العرب الجاهليين الذين كتبوا الشعر والأدب والقصص الشفوية. ولكن النقطة الرئيسية في تشكيل وتنظيم اللغة العربية كما نعرفها اليوم كانت في القرن الثاني عشر الميلادي، عندما قام العلماء بتأليف كتب النحو والصرف والبلاغة. وإحدى أشهر هؤلاء العلماء كان الصحابي الكبير الإمام الصياد ابن سيرين، وكتبه في النحو والصرف كانت كمرشد للعرب في استخدام اللغة الصحيحة. أصدقائي، تميزت اللغة العربية بتطورها اللاحق خلال العصور الوسطى بفضل العديد من الأعمال الأدبية الكبيرة مثل ألف ليلة وليلة وديوان الحماسة. وأصبحت اللغة العربية لغة العلم والأدب والديانة الإسلامية. ومن هنا جاءت فكرة تنقيط اللغة العربية وتشكيلها، وذلك من حاجة المسلمين إلى توثيق القرآن الكريم بشكل صحيح ودقيق. فقام الخليفة الثالث عثمان بن عفان رضي الله عنه بتكليف فريق من الصحابة الذين قرأوا وحفظوا القرآن بتجميع الآيات والسور في مصحف واحد. ولكن بسبب اختلاف اللهجات العربية في أنحاء الجزيرة العربية وخشية أن يحدث التباس في القراءة والنطق، قرر أن يتم تنقيط النص بواسطة نقاط وعلامات تحدد الحروف والأصوات بدقة. وتم استخدام هذه النقاط والعلامات للتمييز بين الحروف المشددة والغير مشددة، وبين الأصوات المتشابهة في اللهجات المختلفة. وهكذا تم تحقيق الهدف من توحيد نص القرآن وضمان دقته وصحته. ومن أهم العلماء الذين قاموا بتنقيط وتشكيل اللغة العربية أبو أسود الدؤلي، حيث قام بوضع نقطة تحت الحرف للدلالة على الكسرة، ونقطة فوق الحرف للدلالة على الفتحة، وقام بوضع نقطة يسار الحرف لتدل على الضمة، وقام بوضع نقطتين فوق الحرف أو تحت الحرف أو يسار الحرف لتدل على التنوين. أما الحرف الذي لا يوجد عليه نقاط فهو يدل على الحرف الساكن. يعتبر أبو أسود الدؤلي هو أول من قام بضبط اللغة العربية. أما فيما يخص الرفع والجر والنصب فقد استعان بعلامات كانوا يستخدموها السريانيين لكي يعرف الفرق بين الاسم والفعل والحرف. أصدقائي، لنتابع تطور لغتنا الجميلة. في القرن الثاني من الهجرة قام الخليل بن أحمد الفراهيدي بوضع طريقة جديدة لتنقيط الحروف، حيث قام بوضع ألف صغيرة مائلة فوق الحرف لتدل على الفتحة، ووضع واو صغيرة فوق الحرف لتدل على الضمة، وقام أيضا بوضع ياء صغيرة تحت الحرف لتدل على الكسرة. وعند تكرار الحرف الصغير ذلك يدل على أنه التنوين. وقام الفراهيدي برسم الهمزة على شكل رأس عين، ورسم الشدة تشبه رأس الشين. وماذا عن وضع النقاط على الحروف أصدقائي؟ حيث بدأ تنقيط الحروف في عهد الخليفة الأموي عبد الملك بن مروان، والذي قام بذلك هو نصر بن عاصم الليثي، لكي يسهل على الناس أن تعرف الحروف المتشابهة والتمييز بينها. مثالا على ذلك حرفي الدال والزال.
ولكن بالإضافة إلى ذلك قد ساهم الكثير من العلماء في تطوير لغتنا العربية إلى ما وصلت إليه اليوم. لهذا يمكن القول أن اللغة العربية هي لغة ذات تاريخ طويل وغني، وهي تعبر عن هويتنا وثقافتنا العربية الفريدة. أصدقائي، أتمنى أن تكونوا استفدتم واستمتعتم معي. أنا ماريا. لا تنسوا الاشتراك في القناة وضغط زر اللايك وتفعيل زر الجرس لتشجيعي على الاستمرار. إلى اللقاء.